السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ كلشي بخير؟ اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفة اللي حنا محتاجين في هذا الجو تاع البرد ومع هاد الفيروسات ومع بزاف الحوايج. اليوم هاد الوصفة فيها مواد طبيعية ومواد صحية، لما لا نجربوها ونستعملوها احسن من الادويه ديال لا فارماسي اللي يعني عند السلبيات. بلا ما نطول عليكم غادي ننتقل مباشره للمكونات ديال هذه الوصفه. عندنا جونجومبر، عندنا الثوم، وعندنا الزعتر، عندنا خل التفاح، وعندنا عسل طبيعي يعني عسل حر. حتى الا ما كانش عسل حر ماشي مشكل تستعملي اي عسل. كيف ما كتعرفوا هاد المكونات راه هي قويه في جميع الوصفات اللي ديال الكحه، ديال الزكام، الجهاز التنفسي. جون سكينجبير، هاد الطاري راه من الوصفات ديال جدودنا كانوا كيستعملوه بكري، يعني وصفات طبيعيه كيليق الكحه يليق كلشي. الثوم كذلك راه غني عن التعريف ولتقويه المناعه، مضاد للاكسده، حتى هو كيكون في جميع الاستعمالات ديال الجهاز التنفسي. الزعتر راه هو ضد الفيروسات، كيصلح للمعده، يصلح لبزاف د الحوايج. العسل الحر كذلك راه هو مهم للجسم. وعندنا خل التفاح راه كيليق الاسهالات، كيليق اللي عنده مشكل ديال التقيؤ. يعني هاد المواد طبيعيه ما عندكم مناش تخافوا منها. ودابا ان شاء الله غادي نحك هاد سكينجبير ونحك الثوم ونرجع لكم بلا ما نطول عليكم الفيديو. انا حكيت هاد 3 الرؤوس تاع الثومه، وحكيت سكينجبير حتى هو حكيته. وانا غناخذ دابا 2 المعالق ديال هاد الثوم اللي انا حكيته. غناخذ هاد 2 معالق ديال السكينجبير طاري، ها هما ديجا راه هكا 2 معالق. غنضيفوا ليهم واحد 2 معالق كبار ديال خل التفاح، 2 معالق ديال خل التفاح. غناخذ 4 ديال المعالق ديال العسل الحر. يا من الاحسن حاولوا ديروه حر يعني طبيعي، تكون الوصفه يعني كامله مزيانه. 4 المعالق باش كيحيد يهرس داك الجهد تاع خل التفاح وديال الجونجومبر باش يجي شويه حلو. هاد المكونات كنخلطوها مزيان مع بعضياتها باش كتندمج مع بعضياتها. من بعد ما خلطتو كنسد القرعه وكنديرها في الثلاجه. الساعه اللي كنحتاجها كتاخدي هاد المعلقه ديال الزعتر وكتزيدي عليها الماء يكون مغلي مزيان. وكتخلي هاد الزعتر في الماء واحد المده ديال 5 دقائق بحال هكاك حتى كيطلق، باش يطلق هذاك الزعتر يطلق في الماء. من بعد ما خليته واحد المده تطلق شويه الزعتر، ها دابا نحيدو. وكناخذ معلقه صغيره من داك الخليط اللي كتوجد تاع جونجومبر وديال جميع المواد. ناخذ معلقه صغيره كنخلط بحال هكا.
ها هي الوصفة جاهزة. يعني ملي تكون فيك الكحبة ولا يكون فيك الزكام ولا هي تقدري تشربيها دائما لأنها كتقوي المناعة ومضادة للفيروسات وكتصلح الجهاز التنفسي، يعني راه مهمة. وهاد الخليط اللي كيبقى كتسديه في القرعة وكديريه في الثلاجة، كيبقى مزيان ما كيطرى ليه حتى شي حاجة، لأن أصلا فيه داك الخل ديال التفاح، والخل ديال التفاح راه كيحافظ على الحاجة ما يخسر، ما كيدير لا بكتيريا لا والو. نتمنوا ان شاء الله هاد الوصفة تجربوها وتعجبكم، وراها من الوصفات المجربة. وبلا ما نطول عليكم الفيديو، نتمنى ان شاء الله نلقاكم في الف خير، وشكرا على المشاهدة، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله.